المخطط الأساسي للجسم القسم الأمامي. تجهيز نسخة من مخطط الخلف الذي رسمناه سابقا. نقوم بنسخ مخطط الخلف على ورقة عمل ثانية ونضع عليه المسميات التالية: خط عض الظهر وخط الصدر وخط الخصر وخط الورك. نقوم برسم خط موازي لخط عرض الظهر يبعد عنه مسافة 2 سنتيمتر إلى الأسفل، ونحدد عليه النقطتين الجديدتين 1 2. نقوم بقص خط الظهر الأساسي ونضع خط الظهر على النقطتين 1 2 كما هو موضح بالشكل. أصبحت الآن المسافة بين رأس الكتف وخط الظهر أقصر ب2 سنتيمتر. نقوم بقص خط الصدر ونوسع المسافة بين القسم العلوي والقسم السفلي مسافة 4 سنتيمتر بإضافة ورقة بينهما كما هو موضح بالشكل. هذه المسافة هي قيمة البنس الذي سنضيفه لاحقا إلى المخطط. ملاحظة: من الممكن توسيع المسافة من 3 سنتيمتر إلى 5 سنتيمتر حسب حجم الصدر، فكلما زاد الحجم زاد التوسع. أنا اخترت مسافة 4 سنتيمتر حسب المقاس عندي. لا يفضل استخدام هذا المخطط لأحجام الصدر الكبيرة جدا. يمكن استخدام مخططات خاصة للمقاسات الكبيرة، سنأتي عليها لاحقا إن شاء الله. أصبحت الآن المسافة من خط الصدر إلى خط الخصر أطول ب4 سنتيمتر وهو المطلوب. المخطط الآن جاهز لاستخدامه في مخطط الأمام. رسم رقبة الأمام. نرسم على ورقة عمل جديدة خط عمودي وخط أفقي يتقاطعان في الزاوية القائمة 3. ننزل على الخط العمودي مسافة 8 سنتيمتر ونضع النقطة الجديدة 4. نقيس مسافة 7.5 من النقطة 3 على الخط الأفقي ونضع النقطة الجديدة 5. نرسم من النقطة 4 إلى النقطة 5 خط منحني باليد أو بمسطرة المنحنيات يمثل ربع دائرة تقريبا كما هو موضح بالشكل. هذه هي حفرة الرقبة الأمامية. رسم خط الكتف. نستخدم الآن مخطط الخلف الذي قمنا بالتعديل عليه. نضع مخطط الخلف على الخطين المتعامدين بحيث تكون نقطة أعلى الرقبة في الخلف فوق النقطة 5 تماما، وخط منتصف الخلف مطابق تماما للخط العمودي المرسوم في الأمام. نقوم برسم خط كتف الأمام مطابق لخط كتف الخلف من النقطة 5 إلى نهاية الخط، ونضع النقطة الجديدة 6. رسم حفرة الإبط أو الكم. نكمل رسم حفرة الإبط من مخطط الخلف تماما من النقطة 6 إلى نهايته، ونضع النقطة الجديدة 7. سننقل خط الصدر على مخطط الأمام، ولكي نرسمه لاحقا سنحدد نقطة ثانية مقابلة للنقطة 7 على الخط العمودي ونضع النقطة الجديدة 9 كما هو موضح بالشكل. سنحدد أيضا نقطة موجودة على مخطط الخلف عند حفرة الإبط ونضع النقطة الجديدة 8. هذا الخط هو خط إرشادي لحفرة الإبط، سنقوم بالتعديل عليها لاحقا لأن حفرة إبط الأمام يجب أن تكون أعمق من حفرة إبط الخلف. رسم خط الجانب وخط الخصر وخط الورك. نكمل رسم خط الجانب من النقطة 7 من مخطط الخلف تماما إلى نقطة الخصر ونضع النقطة الجديدة 10. سننقل خط الخصر على مخطط الأمام، ولكي نرسمه لاحقا سنحدد نقطة ثانية مقابلة للنقطة 10 على الخط العمودي ونضع النقطة الجديدة 11 كما هو موضح بالشكل. نكمل رسم خط الجانب من النقطة 10 تماما من مخطط الخلف إلى آخر نقطة في الجنب ونضع النقطة الجديدة 12. نكمل رسم الخط الأفقي من النقطة 12 تماما من مخطط الخلف ونضع النقطة الجديدة 13 على الخط العمودي. هذا الخط هو خط الورك. اكتملت الآن جميع الخطوط. سنقوم بإبعاد مخطط الخلف لأننا لن نحتاج إليه مطلقا، ونكمل الرسم على مخطط الأمام مباشرة. الخط العمودي الواصل بين النقطة 4 إلى النقطة 13 هو خط منتصف الأمام. نصل خطا مستقيما من النقطة 9 إلى النقطة 7. هذا الخط هو خط الصدر. نصل خطا مستقيما من النقطة 11 إلى النقطة 10. هذا الخط هو خط الخصر. تعديل على حفرة الإبط لتصبح مناسبة لمخطط الأمام. من النقطة 8 نرجع مسافة 1 سنتيمتر إلى الداخل ونضع النقطة الجديدة 14.
نصل بين النقاط الثلاث التالية 6 و14 و7 باستخدام اليد أو بمسطرة المنحنيات كما هو موضح بالشكل. هذه هي حفرة الإبط الأمامية. تحديد نقطة أعلى بروز للصدر وخط محور البنس. نقيس البعد بين أعلى بروزين للصدر ثم نقسم الناتج على 2. مثال 20 تقسيم 2 يساوي 10 سنتيمتر. نقوم بقياس مسافة 10 سنتيمتر من النقطة 9 على خط الصدر ونضع النقطة الجديدة 15. نقيس نفس المسافة من النقطة 11 على خط الخصر ونضع النقطة الجديدة 16. نقيس نفس المسافة من النقطة 13 على خط الورك ونضع النقطة الجديدة 17. نصل خط مستقيم يصل بين النقاط التالية 15 و16 و17. هذا الخط هو خط محور بنس الخصر. نقيس على الجسم مسافة بين أعلى منطقة بالرقبة إلى أعلى بروز في الصدر. مثال الطول 28 سنتيمتر حسب المقاس عندي. ننزل من النقطة 5 على المخطط مسافة 28 سنتيمتر بحيث تكون هذه النقطة واقعة على الخط المستقيم الذي رسمناه سابقا والذي يمثل محور بنس الخصر ونضع النقطة جديدة 18. هذه النقطة هي أعلى نقطة بروز للصدر. هذه النقطة ستحدد لنا مكان البنس الجانبي. رسم البنس الجانبي. ننزل من النقطة 7 على خط الجانب مسافة 7 سنتيمتر ونضع النقطة الجديدة 19. نصل بخط مستقيم من النقطة 18 إلى النقطة 19. هذا الخط محور البنس الجانبي. من النقطة 18 نرجع مسافة 3 سنتيمتر ونضع النقطة الجديدة 20. هذه هي نقطة زاوية البنس الجانبي. من النقطة 19 نرتفع مسافة 2 سنتيمتر إلى الأعلى و2 سنتيمتر إلى الأسفل ونحدد النقطتان جديدتان 21 و22. نصل بخط بين النقطة 20 و21 وخط بين النقطة 20 و22. هذا المثلث هو البنس الجانبي. سنقوم بالتعديل على الخط الجانبي عند قص المخطط لاحقا. رسم بنس الخصر. على خط محور بنس الخصر ننزل من النقطة 18 مسافة 3 سنتيمتر إلى الأسفل ونضع النقطة الجديدة 23. نرتفع من النقطة 17 مسافة 6 سنتيمتر ونضع النقطة الجديدة 24. على خط الخصر نقيس مسافة 1.5 سنتيمتر يمين النقطة 16 وأيضا يسارها مسافة 1.5 سنتيمتر ونضع النقطتين جديدتين 25 26. نصل بين النقط التالية 23 25 24 26 باستخدام اليد أو بمسطرة المنحنيات كما موضح بالشكل. هذا الشكل المعين هو بنس الخصر. قص المخطط وتعديل خط الجانب. نقوم بقص المخطط من جميع أطرافه ابتداء من خط الورك، وعندما نصل إلى النقطة 7 تحت الإبط نتوقف ونطوي بنسة الجانب إلى الداخل بحيث نضع النقطة 21 فوق النقطة 22 تماما على نفس استقامة الخط 20-21. نلاحظ بعد طي البنس انكسار خط الجانب قليلا، لذلك سنعيد رسم خط الجانب بشكل انسيابي بين النقطة 7 وصولا إلى النقطة 10 باستخدام اليد أو بمسطرة المنحنيات كما هو موضح بالشكل، ونكمل قص المخطط على الخط الجديد المرسوم من النقطة 7 والبنس مطوي إلى نهاية خط الجانب. المخطط جاهز للتفصيل على القماش. نقوم بقص هذا المخطط على طبقتين من القماش مع زيادة 2 سنتيمتر حول المخطط من كل الجوانب. من الممكن أن يكون خط منتصف الأمام إما على نسيج مفتوح أو نسيج مثني.